شلونك؟ هلا خالة. هلا خالة، شلون صحتك؟ الحمد لله. شنو هاي الابتسامة الحلوة؟ أنا عرفت اسمك قبل التصوير، صقر. صقر مو صقر، بسميني صقر عادي. يمه فدوة أروح، أنا أحب صقر. يلا أنت تقول صقر بكيفك. عادي سميني صقر. شنو تبيع هنا؟ مي؟ مي. اي. أنت بالمدرسة؟ اي. يا صف؟ بالسادس. ما شاء الله، زين شلون أنت تشتغل وتدرس؟ شلون مدبرها؟ والله خالة شو نسوي، العيشة صعبة. اي بابا ما يشتغل؟ لا والله خالة. بس انت تشتغل؟ اي والله خالة. اي، اي ساعة تجي هنا للسوق؟ إذا دوامي مثلا ظهري أجي بال9 أروح بال11 حتى ألحق أبدل وأروح للدوام. اي، ومن ترجع من المدرسة؟ من أرجع من المدرسة؟ لو لا؟ إذا أكو وقت أرجع، إذا ماكو وقت ما أرجع، أبقى أقرأ. زين مو صعبة عليك؟ والله شو نسوي خالة؟ تلحق تلعب ويا أصدقائك بالشارع؟ لا والله ما أنزل، ما أطلع ألعب. بس انت الطفل الوحيد بالبيت؟ البابا لا، عندي بعد اصغر من عندي اثنين، وعندي اخت اكبر من عندي. وانت تصرف عليهم؟ اي والله خاله. زين بابا ليش ما يشتغل؟ والله خاله ابويا عنده بس كله وحده. وين بيتكم؟ يم على الشارع الرئيسي، شقه. هاي شقه ايجار؟ اي والله خاله. قد ايجاركم ماما؟ والله خاله 250. وهذه انت تشتغل وتنطي ايجار ومعيش اهلك لو اكو احد يساعدكم؟ اي والله خالة. وهمات ابوي قدم على الرعاية. إيه؟ ما طلع له؟ لا يقولون طلع اسمه بس بعد ما استلم. يعني بعد ما الباحث؟ لا، الباحث اللي يشوف البيت ويقيم الوضع. لا ما اجى. إيه؟ زين انت بس تبيع هنا مي؟ ايه، ومرات اذا ماكو مي ابيع علاجيك. صار لك كم سنة هيك انت صقر؟ من الصف الرابع. رابع ابتدائي. اي ابيع الى حد الان. زين شنو هذه الكاسكيته الحلوة؟ هذه اخذها؟ اخذيها بالعافية. اني؟ والله نشوف شكلها فدوه حلوة علي لو عليك حلوة؟ عليك احلى. علي احلى يوم فدوه حبيبي، اخذها لو ما تقبل؟ بالعافية عليك. بالعافية؟ عندي بعد وحده هم. الله يعافيك. ايه؟ زين انت تبيع مي وانيق ومهتم بنفسك، صقر شنو حلمك او امنيتك؟ شنو تتمنى؟ اصير دكتور. حبيبي ان شاء الله تصير دكتور. ان شاء الله الشافع اتمنى. ان شاء الله عمري. هذا مبلغ مالي مقدم من قناة الفرات الفضائية الزمن. شكرا ان شاء الله. شكرا. انا اتمنى لك الحياة السعيدة. رحم الله والديك. ان شاء الله اشوفك شاب ان شاء الله ومحقق امنيتك وتصير دكتور. ان شاء الله افضل دكتور بالعالم. هذه حرجع انت الاحسن. لك. يلا شكرا. العفو. يا سوي الكاميرا. Bye bye. Bye bye.